ملي كتسرط هادي كتولي بحال هكا كتدخل. باش نرجعوها، المنقذ الوحيد هو هذا. اليوم هناء وولدها ياسين غادي يدويو لينا على القراية بين البارح واليوم. ماما سميتها هناء، عندها 43 عام و éducatrice maternelle. ياسين 14 عام، troisième année collège. ايوا قول يا ياسين، فرحان بالدخول المدرسي؟ شوية. خصك تفرح بزاف، ماشي غير شويه. حيت ما نبقاش في الدار. ياسين، بيناتنا، شكون كيعاونك في التمارين؟ عمي ويفي هو اللي كيعاونني في التمارين، وبعض المرات كتعاونني ماما. كنبغي ندير شي بحث ولا شي حاجة كنلقاه في انترنت وكناخذ اللي بغيتو، كنبدل bien sûr شي حوايج. الا كان عندك شي بحث خاصك تمشي للمكتبه وتقلب على الكتاب واش تلقاه ولا ما تلقاش. هادشي الا ما كان شي واحد واخدو قبل منك، وانتم كتكونيكطاو. السلام. نرجعوا لياماتك هنا في الصيف، كنتي كتبقاي en contact مع صحاباتك؟ حنايا في وقتنا ما كانش هادشي، يعني 3 شهور ما كتشوف صحابك، ما عندك عليهم حتى شي علاقة، ما كتعرفهمش حتى كتدخل العام الجاي عاد كتشوفها، اللي كبر ها اللي كل واحد كيفاش دخل بشكل اخر. هاد الصيف واخا كانت العطلة وما كنتش كنشوف صحابي كل نهار في المدرسة بحال اللي كنت مولف، كنت كنبقى نهضر معاهم. على اتصال انت وياهم. Sur انستغرام وكنتلاقى بهم. هناء، شنو هي المادة المفضلة اللي كانت عندك ايام القراية؟ التربية التشكيليه، ما بغاتش تنسى ليا ديك الايام وديك les séances. انا كنت كنحمق على tout ce qui est dessin، peinture et tout ça. يمكن انا احسن période دوزتها هي ال collège ديالي، كانت عاجباني بزاف. وكانت هذاك العام بالضبط كانت واحد الاستاذة زوينة علمتنا بزاف في التربية التشكيليه، وكنت كنحماق غير وقتاش توصلني la séance ديال التربية التشكيليه باش ندخل عندها la séance ديالها. جبت لكم واحد ال souvenir ديال زمان. ياسين، عرفتي شنو هذا؟ سميتو وولكمان. وداك ستيلو عرفتي علاش كيصلح؟ ياك ما تخرج هذاك اللي كيدور. هذا عنده علاقة وطيدة مع الكاسيت، هذا هو المنقذ ديالي فاش كانت كتخسر ليا الكاسيت. ملي كتسرط هادي كتولي بحال هكا كتدخل. باش نرجعوها، المنقذ الوحيد هو هذا. ايوا ياسين، كي جاتك القراية ديال الجيل البارح؟ تعلمت شحال من حوايج اللي عشتهم ماما وانا ما عشتهمش. وتقدر تعيش هكا بلا انترنت كيف ما عشت انا؟ لا. صعيب عليك. ياسين كيكتشف حنايا اللي عشناه في وقتنا، شي حوايج جاو غريبين وشي حوايج مزيان يعرفهم، وخصو يعرف بقيمة هادشي اللي هو فيه حاليا، اللي ما كانش متوفر لينا حنا في وقتنا. ها وهي غتخرجوا صحاب من هنا. إنوي معكم كل يوم.